السلام عليكم. الله هذا هو مكينتنا. الله يستر عليك. شكرا. القوة شباب. الله يديمك. السنة دي طول عمرك وسعناهم 4 مجموعات. عظيم. بحيث كل مجموعة عندها مهمة. يعني ما شاء الله. شاكرين للفريق الحقيقة على الجهود العظيمة. المهندس سلطان وامجد والزملاء كلهم والصناع اللي دائما احنا نعتز بهم ونفتخر، ويسرنا ان نبارك هذا العمل وندشنه ونطلق إن شاء الله رفع ستار الكعبة لهذا العام للحج عام 1444، سائلين الله لولاة أمرنا عظم المثوبة والجزاء، وأن يجزيهم الله خير الجزاء على ما يقدمون للحرمين الشريفين.